شيخنا لما تكلمت عن تثاؤب العين حصلت لي أعراض تثاؤب، دموع حارة يعني حارقة، بكاء، تنميش قوي، شيء يتحرك في صدري، يخرج غازات عبر تجشؤ والتثاؤب بعدها بالشخير وبعد السعال مع ألم الصدر وألم في الرحم حاد، ثم ارتحت وحسيت بخفة إلا ألم الظهر. كويس. عندنا واحدة من الأخوات أصيبت الآن وعالجت نفسها والحمد لله رب العالمين. هذا هي الحالة أمامك. شوفوا ايش صار لها. نحن تكلمنا، ما دام تكلمنا أو تهيجت الأخت معناها الكلام صحيح إن شاء الله، لأن أثر فيهم. إذا تم فضح هذه جزئية واضح. هذه أول. نسأل الله أن يكون صحيح. عن التثاؤب إيش صار؟ دموع حارة يعني دموع غزيرة. ننصح الأخت كما قلنا رجاء بركي، قولي اللهم بارك اللهم بارك على كل فعل تفعله، لأنك قد تكوني ممن يرمون أنفسهم بعيد، أو تكوني ممن يستدعون مدح الناس. تلبسي في لبسة معينة باش يقولوا ما شاء الله اللبسة حلوة، وتمشي بطريقة معينة، تسريحة شعر معينة. يعني معلش أنا أتكلم بصفة عامة، أنا ما أقصدش الأخت الفاضلة الآن وجهت السؤال، لا، لكن بصفة عامة رجاء خاص لا تستدعي مدح الناس، لأن هذه الدموع دليل أن لو أنا غلطان اكتبي هذا الكلام بس. هل تحبي تظهري أمام الناس بمظهر اللائق الطيب؟ دائما تهتمي بالشيء الظاهري، الجانب الجمالي الشكل بتاعك، هل تحبي تهتمي به؟ هل تحبي تظهري مثلا بأسلوبك بشكلك بكذا؟ فيه الكلام هذا ولا لا؟ طيب الشيء الآخر الترميش القوي، شيء يتحرك في صدري، طاقة سلبية تتحرك الآن في صدرك، خروج غازات، طاقة سلبية الآن تهيجت. ما دام تهيج معناها أصبحت فيه أبخرة وهالات تتحرك في المعدة، المعدة انتفخت وأصبح الأمر في غازات. ممكن تجيك مغص خفيف الآن مع الغازات عبر تجشؤ والتثاؤب بعدها. إذا تجشؤ والتثاؤب بعدها. ممكن كل أخ الفاضل عنده إصابة أخرى، وهي إصابة سحر قاعد. ممكن يكون عنده إصابة سحر قاعد، إن لم يكون القولون عنده فيه مشكلة، بتهيج القولون بسبب عين حاسدة هو اللي هو دار التجشؤ، أو يكون فيه سحر قديم. هذا فيما يتعلق بموضوع